ورجعنا لكم تاني واهلا بيكم في اف ام. بعد البريك جات لنا قصه معبره جدا، القصه دي لازم تسمعوها حالا ويلا بينا. بدايه القصه ان بعد فتره طويله من انتظار الزوجين اخيرا استلموا بيتهم الجديد، وعلى قد ما كان قديم على قد ما كان فرحتهم بيه كبيره جدا ومتحمسين انهم يتجددوا بنفسهم. وفي اول يوم ليهم فيه معقول؟ ده الراجل صاحب البيت كان مغرم قوي بورق الحائط ده، مش سايب سنتي واحد. انت ما زهقتيش بقى من تشيل ورق الحيطه ده؟ تعبت. يبان ان الموضوع همجي ووحشي بس مش مشكله، بعتبرها لعبه بتريح لي اعصابي. بدور على اكبر حته وشدها على مره واحده. والله انا رايي انك بتضيع وقت، بس براحتك. ايه ده؟ ليه ممكن حد يكتب اسماء وتواريخ على حيطه بيته؟ اكيد كان عندهم اطفال اشقياء ولا حاجه، ما تاخديش في بالك. مش ممكن. هو في طفل ممكن مهما كان شقي هيوصل للسقف؟ ما كبر دماغك بقى، احنا ورانا حاجات نعملها. وفي نفس اليوم بالليل اسماء ما جالهاش نوم، فضلت تبص للسقف ومبحلقه تفكر يا ترى دي اسماء مين وايه التواريخ اللي على الحيطه دي. ما ترددتش انها تدور في الموضوع، وفتحت موبايلها وبدات تدور عن اول اسم مفقود وبنفس التاريخ المكتوب على الحيطه. طب ازاي؟ يعني الشخص ده كان هنا؟ فزعت وقامت من مكانها بسرعه وبدات تدور على كل اسم وكل تاريخ كان موجود على الحيطه. ايه ده؟ كلهم مفقودين؟ مش ممكن. وبعد صدمتها وصعوبة اللي شافته قررت انها تتصل بالبوليس فورا. الو بوليس، عايزه ابلغ عن حاجه غريبه موجوده في بيتي. بالراحة، هو ايه اللي حصل؟ على حيطان بيتي في اسامي ناس كتيره، طلعوا كلهم مفقودين. مكتوب على الحيطان اسامي ناس مفقوده وبتواريخ قديمه. هنجيلك على اللوكيشن بتاعك فورا. استاذة اسماء، انا جالنا بلاغ من حضرتك. اتفضل. هو ايه اللي حصل بالظبط؟ هو كان موجود ورا حضرتك ورق حائط مغطي الحيطه، ولما شلته لقيت اسماء وتواريخ لناس كتير. لما دورت عليهم لقيتهم كلهم مفقودين. ممكن اشوف ورق الحائط اللي اتشال؟ موجود هنا في المطبخ. ايه ده جلد. جلد؟ جلد ازاي؟ يا دكتورة ممكن تشوفي لنا ايه ده بالظبط؟ استاذة اسماء، ورق الحائط اللي انت شفتيه ده ما طلعش ورق حائط،